Here we go. Yeah. What's up, What's man? up? Are you live streaming this? Yeah. What's up, chat? What's up? شباب، هذا المكان بشنو اذكركم؟ اذكركم بالچوبي؟ تذكرون چوبي المراجيح؟ هو هذا المكان ذكركم بالچوبي المراجيح. خلينا نشوفه، تعالوا وياي. Hey, yeah, let's go. Yeah, let's go, let's go. والله شباب، هذا المكان ذكرني بالطفولة، لما كنا صغار وكانوا يجون ذول العالم ينصبون المراجيح والديلاب الهواء، واحنا كان ايام العيد، ذكريات حلوة، طفولة. شيء كلش حلو جايبين وناصبين بساحة. احنا جينا والله كلش من وقت، بس بصراحة المكان حلو وروعة، مكان روعة. خليكم وياي. ايه يابا شباب، سيارات السباق رجعونا لأيام الزوراء، سيارات السباق. يعني أنا أتكلم قبل يعني 25 سنة، 30 سنة مثلا، أتذكر هاي سيارات السباق، هاي المراجيح. هسه شفتها بأمريكا، صار سنين، yep، صار سنين، هسه شفتها بأمريكا. هذا صغير، يمكن ما الزوراء همات كان صغير، والله ما اتذكر. يعني انا اتكلم قبل. مثل ما تشوفون شباب، هاي المطاعم او هاي ال food truck، يعني سيارات الاكل كلها تحطيها مكان واحد، كلها حطيها مكان واحد. نشوف الترتيب ونشوف النظافة. يعني شلون مرتبين، مسوين مثل الشارع بس سيارات الاكل يوقفون بيه. واكيد بالبداية دولاب الهواء. شو مكان جميل. كان جميل، وحاطين هناك مثل مصاطب، يعني اذا واحد يشتري الاكل ويروح ياكل هناك. شباب، هذا شنو الزحمة اللي هناك اللي صار؟ هاي الزحمة كلها على مود يشترون تيكتات. هاي العالم كلها على مود تشتري تيكتات. يعني هاي الزحمة كلها والهوسة على مود يشترون تيكتات يصعدون بالألعاب. هذا المحل مال التيكتات على مود يصعدون بالألعاب الموجودة. يابا موتورات. والله شباب تذكرت الزوراء، احس نفسي انا بالزوراء هسه، بس هاي الزوراء مال امريكا. Here we go. Yeah. What's up, What's man? up? Are you live streaming this? Yeah. What's up, chat? What's up? Thank you, man. شعب لطيف، شعب جميل، يحب الحياة، يحب الحياة والله. يعني ونسى صدق ونسى يا شباب، ونسى صدق ونسى. لهذا السبب يعني اذا صار لك فرصة يا اخي اطلع، اطلع اتونس، اطلع اتونس. نرجع على التكتات. انا بدي اشوف لي اصعد بالمطارات، بالمطارات اصعد. ولاية نبراسكا ال ferry شي كلش حلو، شي كلش حلو شباب، تونسون. للعلم هاي الريف، يعني هاي المنطقة اللي جينا بيها هي ريف نبراسكا، يعني مو city. بس شنو شباب؟ الا فشي، الا فشي. ايش عبالكم؟ انا وين الزين اجيبكم عليه اشوفكم يا هاي. انا مثل الدوده ما ادري شنو، اذا تتذكرون. لا لا لا، ليش هيك سويتي؟ يلا ما تدري، طفله طفله. بس شنو خالو؟ الا فشي، الا فشي. ما شو صار؟ صار جاذبية؟ ما اعرف والله شو صار، بس هاي تخوف والله، هاي تخوف. انا يمكن ما اقدر اصعد بيها. هسه نشوف. بس والله شباب مكان حلو، العوائل كلها فرحانة ومتونسة، شباب مكانكم خالي هنا. أمريكا ولاية نبراسكا. شوف يعني الترتيب مالتهم أكثر شيء يجذب الانتباه هو الترتيب مالتهم، ترتيب الألعاب، ترتيب المكان مال الأكل، كلش مرتبين. سلف الشيء. أنا أدور جيم، أدور هاي السوالف، إيه ودوني على هيك مكانات. جبال ورايا يابا، حلو والله. شوف شوف شلون يدخون العالم، شلون يدخون يا جماعة. الشارع انترس، الشارع الفارغ اللي أول ما جيت بيه كانوا يعني قليلين عالم بيه، الظاهر احنا كنا جايين من وقت. هسه احس ازدحام صار، احس كلش ازدحام، بس حلو حلو. حلو، عالم تطلع يتمشون وياكلون يلعبون العاب، كلش حلو. يعني مثل ما تعرفون انا صار لي 15 سنة خارج العراق، بس قولوا لي بعد اكو هذا التشوبي والمراجيح لما كنا اطفال كانوا يجيبوهن ينصبوهن، لو بعد ماكو هاي السوالف بالعراق؟ كتبوا لي كتبوا لي كتبوا لي بالتعليقات. موجود هذا الشيء لو بعد ماكو. شباب، هاي تدوخ، كلش تدوخ، حتى الصوت مالته قوي. ايش ماله حاط اغاني؟ يعني ايش ماله مشغل فيها اغاني؟ هاي بالنسبه لي ما اقدر اصعدها لان كلش تدوخ. ما اقدر اصعده والله. ما صوت الصوت، سوى صوت القطار. خلاص خلاص يا جماعة، حتى صوته عالي، كلش تدور. Okay, hard patch generation. هم دي جي وهم ما تقدر فيه. سوي لهم واهس شباب، انا اسوي لهم واهس. خلي تونسون، بس شنو؟ انا الا بالشي، الا بالشي. شباب، اريد اصعد هاي. اريد اصعد هاي، بس تخوف والله، تخوف هاي. ما ادري شلون حصعدها. يعني اصعد اصعد لي فوق. يابا عمي ما ادبرها، عمي ما ادبرها يعني. بس حلوه والله، حلوه والله. شباب، نصيحتي لكم طلعوا تونسوا، واحد يطلع كله شغل شغل شغل. والله بالله اطلع اتونس. طبعا انا اسف بس فيها كلش هوا والله. يا شباب، طلعوا تونسوا، روح اتمشى. طبعا اليوم الجو ساعدنا كلش لانه شويه مغيم وفي هوا حلو، ولهذا السبب جيت لهذا المكان. بس حلو حلو. شوف هاي تخوف والله. هاي انا اذا اصعدها انزل اصيح بياع. هاي الثانية. حلوة، تونس بوقتك. هاي الريف الامريكي. الريف الامريكي. اتمنى هذا يصير بالريف العراقي، بالارياف والقرى العراقيه. هاي مجرد قريه بامريكا. جيت سياقه 40 دقيقه. يلا وصلت هاي القرية. يابا شباب، سيارة المداعمة. يابا قد كنت اتونس بيها. الزوراء. الله الله يا العراق. هاي سيارة المدعمة، يحصرون السيارة مالتي، دائما يحصرون السيارة مالتي. ايه بس حلوة، شنو يعني؟ هذا فشي غير عن السيارة، ها ما اسوق الا تراكات. ايه احب التراكات، اسوق truck انا، بس لان السيارات هسه حتى ما تكفي علي، والله يمكن ما تكفيني. كانت هيك سيارتي تنحصر لما نلعب بالمداعمات، هيك انحصر. هي كانت صغيرونة ومصيرة نكمش عليها مصيرة، وهي العلم احلى لعبة، هاي احلى لعبة. بس شنو؟ انا سيارة كنت اصعد بيها الا فشي الا فراري. بعدين لما كبرنا قمنا نسوق تراكات. شباب هاي اللعبة اللي وراي يقول لك مال alien، يقول لك اذا تصعد بيها تروح للفضاء، كلها مال alien. هاي اللي وراي كبيرة كبيرة كبيرة، بس شنو؟ الا منخل، صح ولا منخل؟ الا منخل. يا با شباب هاي الدودة، هاي كنا نبكي اذا ما نصعد، كنا نبكي. ايه تمام، شنو رايك بهاي الاجواء؟ اجواء حلوه، تغيير للروتين. صحيح. وتعرفون ان الوضع بامريكا يختلف عن الوضع البلدان العربيه، تقدر شوي تكون تاخذ راحه. زين انا شغل مستمر، ماكو وقفه. يعني انا جربتها، كنت عايش بالعراق، انا صار لي تقريبا سنتين هنا، وشايف شفت الفرق بين هذيك وهاي، يعني بين بغداد ووطننا العربي وبين الولايات المتحده الامريكيه. هنا الشغل مستمر، بس احنا نكسر الروتين شويه، نحاول نجد شغله تونسنا احلى حلوه. فهذا شيء جديد هنا، شيء اعتقد حلو، كلش حلو. ذكر ان بالمراجيح اتذكر الزوراء. شوبي. ايه. والزوراء. والزوراء، شغلات كلش حلوه. بس حلو، والبيهم شغله حلوه نتمنى تسويها بالزوراء. يعني مثلا هذا السوار هو ب $30، بس يخليك تصعد كل شيء، يعني كل الالعاب كل الشغلات. بس بالعراق يعني لازم تاخذ ticket وتعطي فلوس اكثر. يعني هناك $30 وتخليك تصعد كل شيء تريده. هذا كلش حلو، انا حاب الموضوع هذا وصعدت كل شيء للامانه، ما خليت شيء ما اي صعدت. والله كان يوم حلو، كان كلش يوم حلو وونس. تونسنا، الجو هم ساعدنا. أيوة. الجو كان حلو. غيم وبيه هوا شويه. تمنيناكم ويانا، وان شاء الله تجون كلكم وحلو الاجواء. شباب ما اوصيكم، متابعه و share و like للقناه على مود نحاول دعمكم نصور اكثر ونسوي محتوى اجمل عن الحياه بامريكا.